السلام عليكم. بغيتي تشري setup باش دير ال gaming وعندك غير 5000 درهم وحاير، ما عارف شنو غادي تشري، بزاف ديال les choix، ما عرفتش من site اللي نصابه وش من site اللي تقدر تثق من عندهم باش تقدر تشري من عندهم ال setup ديالك. وراه هذا الفيديو ليك. دراري، الاثمنه في السوق تبدلوا بزاف حاليا، ال marché ديال ال hardware كامل مخربق، وكنت déjà شرحت لكم هادشي كامل في هذا الفيديو. داكشي علاش الدراري هاد الفيديوهات كاملين اللي كنت درت لكم ديال الاثمنه ديال ال setup ات في اللي قبل كاملين مشاو فالسوق، حيت كاع هاد الاثمنه تبدلوا، وحنا حسبت les commentaires الدراري. وراه داكشي علاش الدراري قررت باش انني نعاود هاد السلسلة ديال تجمع setup بواحد الثمن. الدراري هو اللي كنحطو في العنوان ديال الفيديو ولا كيكون في البداية ديال كل فيديو، وهذا الثمن هذا ما خاصناش نفوتوه. ثاني حاجة هو انه ال setup ات كتجمعهم غير من les sites ديال المغرب، يعني اي حاجة شريتيها فراه تقدر توصلك في السيمانة اللي شاري فيها الا شريتي اونلاين، وتقدر كاع تمشي عندهم المحلات ديالهم اللي غالبا كتلقاهم soit في كازا، soit في اكادير، soit في الرباط. المهم les commentaires شي كيقول لك 3000 درهم، شي كيقول 7000 درهم، شي كيقول 1000 درهم، شي كيقول 9000 درهم. فراه الدراري كاين اللي باغي setup عنده budget طالع بزاف، كاين اللي باغي setup عنده budget ناقص بزاف. فراه الدراري قررت انني نبدا لكم عاوتاني من الوسط، وغادي ندير فيديو كنزيد في الثمن والفيديو اللي موراه غادي نقص الثمن. فراه الفيديو الدراري غادي يكون ارخص setup ثمن 5000 درهم، الفيديو الجاي غادي يكون ارخص setup ثمن 6000 درهم، واللي موراه غادي يكون ارخص setup ثمن 4000 درهم، وغادي وكنزيد وغادي وكنقص، غادي وكنزيد وغادي وكنقص، توصلوا setup 1000 درهم وصلوا setup ب 20000 درهم حنا كاع. فراه الا كان عندك شي budget اللي من غير هذا اللي غادي نقول دابا، فتابونا في la chaîne، فعل ديك الجرس باش يوصلك الفيديو فاش نوصل ال budget اللي عندك ولا الثمن اللي عندك اللي انك باغي تحط عليه ال setup. المهم الخوت، ال setup ثمن 5000 درهم. by the way، كيفاش كنقول لكم 5000 درهم فراه ما كنعنيش بالضبط 5000 درهم، فراه نقدر نفوت 5000 درهم. المهم هو انني ما وصلش ل 6000 درهم، يعني اي حاجة تحت من 6000 درهم فراه داخله في هاد ال setup هذا. المهم الدراري، اول حاجة الدراري غادي نبدا لكم هي ال PC. الدراري راه ما يمكنش شحال هرب لي في الاثمنه، شحال تبدلوا ديال ال PC. والحاجة الخايبة الدراري، حاليا في les sites المغرب فراه تمشي تقلب غتلقى الاغلبية دايرين rupture de stock، كتلقى داكشي sur commande، حيت ما عرفتش ما قادرش انه يحطوا الاثمنه الحقيقية اللي كيكونوا طالعين بزاف. المهم الدراري، انا حاولت ندوجي دوك ال PC ات اللي فيهم rupture de stock، مشيت غير دوك ال PC ات اللي تقدروا تكومونديهم. فال PC الدراري لقينا هو بثمن 4200 درهم. I know الدراري غالي بزاف مقارنة الا كنا باغيين نبداو واحد ال setup ب 5000 درهم، بادي PC ب 4200 درهم. ولكن هاد الدراري تيقوا بيا، هذا هو ارخص PC اللي قدرت تلقاه اللي فيه carte graphique واللي تقدر تقصر به شي حاجه، حيت vraiment الاخرين ما فيهمش cartes graphiques. وصراحة نبغي نخليهم لشي setup بثمن 3000 4000 درهم. فراه 5000 درهم خاصنا على الاقل يكون PC يكون فيه carte graphique اللي تقدر تقصر بها في les games. فراه PC اللي لقينا الدراري هو هاد Apollo AMD Ryzen 5 3600. ال Ryzen الدراري من احسن les processeurs الدراري اللي كنقول لكم، Ryzen 5 مزيان الدراري، 3600. المهم ça va الدراري قاضي غرض، ومع RX 580 8 جيجا حتى هي. RX الدراري هما اللي يعرفوها، carte graphique ديال AMD RX 580. الصراحة الدراري من قبل هاد ال PC هذا كنتي تقدر تشريه ب 3000 وشي حاجه، دابا حيت طلعوا الاثمنه ولات ب 4200 درهم. ولكن هذا هو ارخص، vraiment ارخص PC قدرنا اننا نلقاو config اللي زوينة وب carte graphique اللي مزيان. فرا PC الدراري كيف ما كتشوفوا داير فيه جوج ديال les barrettes ديال la RAM ديال 8 جيجا، يعني في ال total 16 جيجا، 240 جيجا في ال disque dur. الفارة من la marque ديال SG ديال setup game 550 واط، و MSI A520 في ال motherboard. راه PC الدراري تقدر تقصروا به كاع les games اللي كتعرفوهم، Fortnite، Valorant، Free Fire، Minecraft، CS:GO، GTA 5، تقدر تقصر به كاع اي حاجة بغيتي، GTA RP. المهم اي game بغيتي راه تقدر تقصر في هذا ال PC. les games اللي ما تقدرش تقصرهم في هذا ال PC فراه غير vraiment دوك les games اللي كيكونوا خدامين بال ultra ب 1440 بحال Flight Simulator. المهم دوك les games اللي vraiment كيخدموا بال ultra ال ultra، فهذوك هما اللي ما تقدرش تقصرهم في هذا ال PC. ولكن اغلبية ديال les games اللي كتعرفوهم فراه كاملين تقدر تقصرهم في هذا ال PC وتقدر تقصرهم مرتاح شويه. ندوزو ال moniteur الدراري، كاين هاد ال moniteur اللي لقيتها عند Ultra PC سميتها Extreme Lab، 144 هرتز الدراري، دايرة 849 درهم. صافي الدراري ودو اي حاجة سميتها moniteur ديال 60 هرتز، 75 هرتز، حاليا الدراري ولاو 144، 180 هرتز، ولاو رخاص بزاف، كاملين ولاو تحت من 1000 درهم. فراه الدراري ما تصيدوش وتمشيو تشريو 60 هرتز و75 هرتز، صافي مات لهم الحوت. دابا وليتي تقدر تشري 144، 180 هرتز اقل من 1000 درهم، فراه من الاحسن انك تستغل هذا ال plan هذا. مشينا ال moniteur ديال 449 درهم، حيت حطينا بزاف ديال الفلوس في ال PC وصراحة ما بقاش بزاف ديال الفلوس، فراه داكشي علاش مشينا لهذا ال moniteur. هذه الثمن ديالها 849 درهم. في ultra PC، 1080 p، 1920 في 1080، 144 هرتز. كيف ما قلت لكم دايرة فيها ال VGA وفيها ال HDMI، يعني تقدر تلصقها في ال carte graphique، وفيها تقريبا 24 pouces. يعني صراحة كتجيني مخيرة بالنسبة لل moniteur، دايرة 800 درهم. دوزو الصورات الدراري، فراه ديما هذه الدراري السورية اللي كنختار، اكثر صوره كنختارها الا كنت باغي نشري ارخص ثمن ديال setup، فراهي Logitech G 102. كتجيني احسن ارخص souris ممكن انك تشريها. كاين واحد ultra PC في البيض دايرة 200 درهم. الدراري، tapis الدراري، كيف ما كنقول لكم الدراري، شوف ال tapis ما تفكرش فيها بزاف. vraiment الا كنتي باغي تشري ارخص setup بغيتي tapis اللي تشد لك ال clavier، souris، ما فرا ما تلقى ال tapis في حتى بلاصة ولا حتى site ارخص من عند جوميا. فرا الدراري كاينه tapis souris ديال XXL هذه كتشد كبيره، تقدر تشد لك clavier وال souris، والثمن ديال الدراري اللي لقينا في جوميا غير ب 47 درهم. الصراحة الشكل ديال الدراري اللي زوين، ومهم في الاحمر كذا كذا décoration. وكيف كتشوفوا الدراري راه كبيرة باش انها تقدر لك ال souris وانت ال clavier وتشات لك البلاصه، فراه صراحة جاتني مزيانه. فدرنا ال PC، l'écran، souris، tapis. دابا الدراري غادي ندوزو ال clavier. ال clavier الدراري عندي لكم جوج اختيارات. كاين هاد Extreme Lab Vortex Mini 60% الدراري. الشكل ديالو الصراحة اللي عجبني بزاف الدراري، خارج منه ال LED كذا red switch. واش كنقول لكم red switch الدراري، فراه غادي تسمع عندكم الدراري بحال هكذا. clavier ثاني الدراري تما الماركة ديال Redragon، تا هو كاين هاد ultra PC K 552، وتا هو نفس الثمن ديال داك ال Extreme Lab. فراه الدراري صراحة كيجيني الدراري ال clavier بجوج تقريبا بحال بحال، كيبقى نتوما على حسب الاختيار ديالكم واش يجيكم زوين اكثر، الشكل عجبكم اكثر. حتى هذا red switch، يعني حتى هو يتسمع نفس الصوت ديال الاخر، ولكن الصراحة انا عجبني الاخر بزاف حيت جاني clean وكبان زوين، فهمتي، مجموع كذا جاني زوين. ولكن تا Redragon حتى هي الماركة اللي معروفة اكثر من داك Extreme Lab، و qualité ديالها حتى هي ما تقريبا بحال بحال. بالنسبة لل casque الدراري، فراه كيبان لي انايا الدراري ما كاين ما احسن من Kraken X Lite، من ارخص الاثمنه ديال الكاسكات. راه لا من ناحية reviews ديال الدراري صحابي اللي عندهم ولا اللي كان عندهم، فصراحة الدراري HyperX وال Razer وال Logitech احسن ماركات ديال ال game ديال الكاسكات ديال ال gaming، فراه هذا هو اللي غادي نمشيو معاه في هذه الحلقه. المهم الدراري نحاولوا نضربوا واحد الرجوع شوية في ال setup اللي خدينا. عندك في ال PC خدينا ال Ryzen 5 3600 RX 580، 8 جيجا في 16 جيجا في la RAM، 240 جيجا في ال disque dur، مع ال moniteur ديال Extreme Lab 144 هرتز، 24 pouces، IPS Full HD، 1920 في 1080، 849 درهم. مع ال tapis الدراري دايرة 47 درهم، double XL Republic Gamers كذا، مع Logitech G 2 بيضاء من عند ultra PC، ومع هاد Extreme Lab Vortex Mini clavier، وسوا هذا سوا Redragon، ومع هاد Razer Kraken X Lite اللي ب 399 درهم. فراه الدراري اللي جينا نحسبوا الاثمنه ديال هادشي كامل باش نتاكدوا باللي راه شي اقل من 6000 درهم، فراه نديرو 399 زائد 299 زائد 199 زائد 47 درهم زائد 849 درهم زائد PC، اخر حاجة 4199 درهم. كما كتشوفوا الدراري، على بونا الدراري وصل 6000 درهم، 5992 درهم. فراه الصراحة الدراري هذا هو ال PC اللي نقدر نرشح لكم. الا ما كنتوش باغي تحطوا 5992 درهم بالضبط، PC خليوه كيف ما هو. حاجة تقدر تبدلوها الدراري وانكم تدبروا على شي clavier بثمن اللي قل، بحال مثلا تقدر تضرب على clavier شي 800 درهم بحال هكاك. ولكن الصراحة انا نقدر نرشح لكم هاد الكلافيات هادو حيت vraiment هما ارخص احسن كلافيات اللي ممكن انك تاخذهم. الشيء الاخر كامل كيبقى غير ما صراحة نفضل ال clavier اللي ديال السيبر على انا نمشي نشري دوك ال X-Strike Mini وداك العجب الصاد، غير كيخسر وما زوين الصراحه، خايب بزاف. ولا تقدر تنقص الثمن ديال ال casque وتقدر تمشي تشري شي Attack Shark ولا تشري شي casque اللي vraiment الثمن ديالو اللي ناقص، واللي صراحة حتى هما ما كنرشحش لكم الدراري. من احسن Razer ولا ال HyperX ولا ال Logitech، والاثمنه ديال الكاسكات من الزوينين كيبداو من 300 درهم والفوق. المهم اخوتي هادشي اللي كان، كنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الدراري ديروا like فيديو، تابوناو في la chaîne اللي بغيتو فيديوهات اكثر. ما بقى لنا والو نوصلوا 100000 abonnés ان شاء الله يا ربي. الدراري دعيو معايا، الفيديو الجاي غادي يكون ديال 100000 abonnés، why not. كان معكم فوز، نقول لكم دابا peace.